السلام عليكم. في الفيديو اللي فات اتعلمنا ازاي نعمل اللون الابيض الاكريليك، والنهارده ان شاء الله هنتعلم ازاي نعمل باقي الالوان الاكريليك الفواتح والغوامق. عشان نعمل الوان اكريليك درجات الفواتح هنستخدم اللون الابيض اللي عملناه في الفيديو اللي فات، وهنضيف عليه مركزات الوان باللون المطلوب زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. دلوقتي هنجرب في اللون الاحمر. ودي الدرجة اللي طلعت معانا. طبعا اللون الابيض كسر اللون الاحمر خالص زي ما احنا شايفين، وادانا اللون الفاتح قوي من اللون الاحمر. لو عايزين نتقل درجة اللون دي طبعا هنضيف مركزات الوان تاني، لكن مش هنحصل على لون غامق. طبعا اللون الابيض بيكسر اي لون نحطه عليه. والالوان الغامق هنشوف دلوقتي ازاي هنعملها بطرق تانية غير دي خالص، لكن احنا دلوقتي بنتقل اللون الفاتح شوية، يعني بناخد درجة تانية جديدة من نفس اللون. ودي الدرجة الجديدة اللي طلعت معانا. ممكن برضو نتقل اللون تاني عشان ناخد درجة اغمق شوية من اللون ده. بنفضل على نفس المنوال لحد ما نوصل للدرجة اللي احنا عايزينها. زي ما احنا شايفين دي درجة اللون. دلوقتي هنجرب اللون اللي طلع معانا. زي ما احنا شايفين درجة اللون درجة جميلة جدا. ودلوقتي هنعمل الالوان الغوامق باكتر من طريقة. الطريقة الاولى هنستخدم فيها الالوان البيجمنت اللي اتكلمنا عليها في الفيديوهات اللي فاتت. اي حد عايز يتعرف على الخامات اللي بنشتغل بيها لو سمحتوا راجعوا الفيديوهات اللي فاتت وهتلاقوها في صندوق الوصف تحت الفيديو ده. وهنخلط مع اللون بتاعنا الورنيش المائي. وكده اللون اتكون معانا بمنتهى السهولة. ولو عايزين نضيف عليه لمعة بنضيف عليه جليسرين زي ما قلنا قبل كده. دلوقتي هنجرب اللون بتاعنا. زي ما احنا شايفين درجة اللون. الطريقة التانية في عمل الألوان الغوامق هتكون باستخدام الأكاسيد، أكاسيد الألوان. هنخلط معاها الورنيش المائي. هنجرب اللون برضو. ده اللون البني اللي طلع معانا. زي ما احنا شايفين درجة اللون عاملة ازاي. طبعا دي مش ممكن ناخد الدرجة دي لو عملناها بالخلط مع اللون الابيض زي ما قلنا. اللون الابيض بيدينا لون فواتح على طول. ودلوقتي هنشوف مع بعض الطريقة الثالثة في عمل الالوان الغوامق، وهنستخدم فيها الزنك مع الورنيش المائي مع مركزات الالوان. زي ما قلنا في الشروحات اللي فاتت
ان الزنك ما بيكسرش اللون زي التيتانيوم لان فيه شفافية. احنا دلوقتي بنعمل اول حاجة لون ابيض زنك، وبعد كده هنضيف عليه مركزات الالوان بتاعتنا. دي اول درجة طلعت معانا من اللون الازرق. لو عايزين نغمقها اكتر من كده بنزود مركزات الالوان، ممكن كمان نحط معاها نقطتين اسود. دي الدرجة الاتقل من الازرق زي ما احنا شايفين. حطينا نقطتين اسود معاها، نجرب ونشوف ايه اللي هيحصل. طبعا لون غمق معانا اهو زي ما احنا شايفين مع بعض، وبكده نقدر نوصل لدرجة اللون اللي احنا عايزين نعملها. هنجرب اللون بتاعنا. زي ما احنا شايفين درجة اللون اهي ازرق غامق، درجة طالعة جميلة. وبالنسبة لتعبئة الالوان هنستخدم نفس الطرق اللي اتكلمنا عنها في الفيديو اللي فات بتاع عمل اللون الابيض الاكريليك. يا ريت اللي ما شافش الفيديو اللي فات يرجع له ويشوف ازاي عملنا التعبئة بتاعت الالوان، سواء بالانابيب المعدن او العبوات الزجاجية او السرنجات الطبية. في الفيديوهات اللي جاية ان شاء الله هنبدأ نستخدم الالوان اللي عملناها في تنفيذ اعمال فنية بشكل عملي عشان نشوف نتيجتها بشكل افضل. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة. اللي شايف انه استفاد من الشرح يا ريت يدعمنا بلايك وشير عشان نقدر نوصل المعلومة لاكبر عدد من الناس، واللي مش مشترك في القناة يعمل اشتراك ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. في امان الله.